عص روحك رد بالك غير الهف ميز وشوف، رايحين يغيبوها لك على المباشر والمكشوف. عس روحك رد بالك غير الهف ميز وشوف، رايحين يغيبوها لك على المباشر والمكشوف. كونك حربي صنديد، حربي صنديد، ولا جبد جبد الهيه ولعب بعيد. بناولي فخا وحفرولي قدام رجليا، سالوها لي ولا حسيفة جابوا البوليسية. كنت حاسبة جاية نشوف أطفال أبرياء، ديرونا في القوالب لبستونا قضية. كونك حربي صنديد، حربي حربي صنديد، ولا جبد جبد الهيه ولعب بعيد. عص روحك رد بالك غير الهف ميز وشوف، رايحين يغيبوها لك على المباشر والمكشوف. عس روحك رد بالك غير الهف ميز وشوف، رايحين يغيبوها لك على المباشر والمكشوف. تصور انك تمشي في الطريق تلقى مراة en panne الروضة نتاعها مكريبيه، واش راح تدير؟ بالطبع رايح تعاونها، لكن تجي باش تدير الخير واش راح يصرالك؟ هيا شوفوا صرا للسيد هذا. بصح الروضة تاعك هي منحيه. اي نحالي واحد الولد وراح وخلاني تقلق ولا ما نباليش. واش صرا تعرف les jeunes له؟ تاع دوكاتي كان مقلقين. وين راهي بصح؟ هاي لهنا ها وريت. c'est bon، رجعها الروضة تاعك. معليش دير لي بالك. دوكا رجعوا ال roue de secours. تعيش الله يخليك يا اخي. تعرف نعرفوا شوية، سهلة ماشي حاجة صعيبة. ماشي حاجة صعيبة. bien sûr. ايه parce que les jeunes تاع دوكا كاع واش تعرف. bien normal الروضة يعرفوا كاع يديروها. الروضة بصح مقلقين مقلقين. واش عليه معليش بالعقل برك. برك وين راهو c'est bon؟ واش نعطي لك؟ كلش هو هنا. بالعقل الطونوبيل جديدة ياك. هي هكذا تمونطا الروضة، علاش بالعقل؟ راني بالعقل. هي صح. كاينه déjà. الو oui توحة، c'est bon c'est bon جا خدام دوكا يخدمها لي ونجي. كيفاش؟ جا الخدام. او لا هنا الخدام. normal تاعنا عارفين واش تهضري. بالعقل بالعقل على الطونوبيل، راني قلت لك جديدة. خدام بالعقل على الطونوبيل، بالعقل عليك موظف. يا شوفي شوفي خليني مع الخدام بعد ساهل. اي خلاص صح صح. كيفاش هذا الخدام؟ معليش normal normal. شنو normal؟ الخدام نعاونوك في معليش نخلصك نخلصك ورا المشكل. واش فيها؟ لا قلت خدام. انا حبسني عاونك تقولي لي نخلصك ماضا. معليش كي واش فيها؟ فيها والو. ما عندي ما ندير بدراهمك. معليش خلاص تكملها لي يا اخي، تكمل الروضة. باقي راني نخدم عندك. معليش يكملها فيها والو. كيفاش هادي معليش؟ تخدمها ولا ما تخدمش؟ تقدر تخدمها لي. والله مليح. راح دير فيا مزية يا اخي كملها. او تحب نخلصك نخلصك ماشي مشكل. والله bien هادي. ما كان والو. ايه واش كاين ثاني في هنا؟ ما كاين والو، تقدر تكمل لي الروضة. عارفي كيفاش تهضري نكمل لك الروضة. هذا الخدام اللي جبتيه. معليش ما تقلقش. كمل. كيفاش الرجال لهنا يديروا الروضة تحبسيني انايا معليش خويا normal فيها والو. شحال قال لك دراهم؟ شحال؟ خلصي خليه يروح. normal دوك خلصي وخليه يروح. معليش ما تقلقش. والله مليحة هادية. اخرج خدم لها يا اخي، انت يا راجل علاش تتخبى؟ قول لا ما نخدمش انا قولي. PDG PDG ما يقدر يدير والو. PDG خلعتنا واقيلا. تخدم لي الروضة يا اخي. PDG normalement بال chauffeur. معليش ما تخدمش خليها. عارفين كيفاش تهضري نعاونك. اي خلاص معليش عاون. déjà الرجال لهنايا نعاونوك. معليش. يا PDG خرج تخدمها. واش دخلك فيه هو يا اخي؟ انا اللي حبستك ماشي هو. كيفاش يهضرك انت ثاني ترباو شوية. كيفاش ترباو؟ واش بيكم هكا بصح؟ تخدمها ولا لا؟ لا عطيني خلصه، عطيني. هاكي خلصه. 50 يورو. خلعتنا واقيلا بدراهمك، روضه تخلص انا. لا لا. هاك هاك. الله يهديك، شدي دراهمك، شدي دراهمك. تكملها ما تكملهاش، هاك شد، ما ديرش فيا شدي مزية. دراهمك. ما ديرش فيا مزية. شدي دراهمك، قال له شدي دراهمك، حشومه على عرضكم، نحبسوا نعاونوكم ديروا لنا هكذا. هاك. ما نروح ما اروح. هاك هاك. اروح. يا أخي ما هي إلا الكاميرا المخفية، لكن مستقبلا عس روحك. نقول لكم صحة فطوركم وجدوا حسن سيدنا. هكذا حبيبي، يعطيك الصحة. تصور أنك تمشي في الطريق تلقى امرأة en panne الروضة نتاعها مكريبية، واش راح تدير؟ بالطبع رايح تعاونها، لكن تجي باش تدير الخير واش راح يصرالك؟ هاي شوفوا صرا للسيد هذا. تعاش ما على باليش، ما نعرف لهاش، sais pas واش قاسني ولا ما على باليش، سخانه ماشي سخانه. ما تدخلش زعما مسمار، البلاصه بزاف فيها مسامر. راه ما على بالي خويا، باك هادو ما تكسرها لي نحيتيهم جديده وين؟ طوموبيله نحيت هادوك، ما على باليش نخلط. لا جديده، دوك نريقليوها. بالك نعاونك. تكسر لي الروضه ولا تكسر لك الروضه. آه. دوك جيت نعاونك ولا دوك تكسر لك الروضه. معليش خويا. إيه غير بلا شو. انا ما حبيتش نوسخ روحي parce que عندي rendez-vous. توسخي روحك؟ يعني لابس خير منك انا، بيض وما ما هدرتش. Ça commence bien. نوسخ شويه هنايا، معليش خويا، تعيش وسيله طوموبيل صحيت تعيش انا وراسك. تحب نخلصك؟ ما كاش مشكل. بدينا دوك الهضره زايده، شو بديتو؟ جيت نعاونك ولا جيت تخلصيني؟ كيما تحب. باش نعاونك لوجه الله. صح، ازرب برك شويه parce que عندي rendez-vous très important. زعما اكثر من الروضه، هاكا دوك نريقليوها. الله يعيشك ما ديريناش la pression. تعرف شويه؟ شويه، انا نتعلمو moi. بالك على الطوموبيل. ان شاء الله ما يصير والو. كسرها لي خويا عمي، صح. او. déjà الخلاص تاعها ماشي مكمول. اختي على بالك بديتي تهوشيني، سخانه، حبست لك كنت نهضر في التليفون. انا تاني سخانه. très important الهضره ديالي. انا عندي rendez-vous، واش نقول؟ انا عندي rendez-vous، انت قالك الدور برك. سامحيني يا اختي، واش داني نحبس لك؟ خويا واقيلا راك غير تيري، ما تعرفش، باين بلي ما تعرفش. شوفي اختي رحم باباك. اسكت عليا. هادشي راجل كان معاك؟ لا لا، على شكون بالك. هذا معاك؟ ايه فهميني، عابك هو PDG و و PDG ما قدرتش توسخ روحك خا. واش بيك خويا؟ ما لا لا سمعي. ايه خلاص ما كاين والو. جبت الخدام؟ ايه جبته، ايه ما كاين والو، خلاص خويا. انا وراه اختي. كيفاش اللي ما كملكش؟ انا راسك خويا، تحب نعطيك دراهم؟ عندك دراهم تشري لك؟ ما خصكش، عطيني. كيفاش؟ ما نقدرش نكمل، سمحي لي اختي. انا وراسك. نروح انا ما نقدرش. انا وراسك، تعيش تعيش خويا، نخلصك، نعطيك دراهم، نعطيك دراهم خويا، ان شاء الله ربي يعطيك ما تمنى. كيفاش نخدم عمو؟ علاش تقلق فيه؟ دوك يدور عليا. ما نقدرش، سمحي لي ما نقدرش. خويا نعطيك دراهم، نخلصك يا اخي بالدراهم. خرج. يا اخي ما هي الا الكاميرا المخفية، لكن مستقبلا عس روحك. دير الخير ونسى. واش صرا لك اليوم حبيبي؟ لا راك جالس في الحومه، قالت لي عاونيك، كيف طحت مع جدو حسن، ولازم جدو حسن يشدكم، ما راهيش راح تجوز بخير. عس روحك لازم maximum، وصحة رمضانكم. لبستونا قضية كونك حربي صنديد، حربي حربي صنديد، ولا جبد جبد الهي ولا ببعيد. عس روحك رد بالك، غير الهف ميز وشوف، رايحين يغيبوها لك على المباشر والمكشوف. عس روحك رد بالك، غير الهف ميز وشوف، رايحين يغيبوها لك على المباشر والمكشوف. كونك حربي صنديد.